السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بإذن الله هعمل معاكم الكنافة بالمانجا بأقل تكلفة وبأقل دهون، وهقولك ازاي تظبطي شربات الكنافة وازاي الكنافة تطلع معاكي طرية وبأقل دهون. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. ونسمي بسم الله ونبدأ. أول حاجة هنا هجيب نص كيلو كنافة وهقطعها صغير زي ما انتوا شايفين. بعد كده هحط عليها ربع كوباية سمنة، بس لازم تكون سمنة سايحة زي ما انتوا شايفين وباردة، ما تكونش سخنة علشان تطلع معايا طرية. وهقلبها كويس لحد ما احس ان السمنة وصلت لكل اجزاء الكنافة، ودي اهم حاجة علشان الكنافة تطلع معاكي طرية، لاني انا بحط كمية سمنة قليلة مش كتير، وعلشان تطلع معايا طرية بوزع كمية السمنة القليلة ديت على كل اجزاء الكنافة. بعد كده بجيب صينية مدهونة بالسمنة وبحط فيها الكنافة وبوزعها في الصينية. وبعدين بحاول اضغط عليها زي ما انتوا شايفين. برضو الخطوة دي مهمة علشان تطلع معاك الكنافة طرية، لازم اضغط على كل اجزاء الكنافة علشان تبقى بالمنظر اللي هتشوفوه دلوقتي. وبكون مولعة الفرن في الوقت ده على درجة حرارة 180. بعد كده بحط الصينية في الفرن لحد ما يحمر الوش بتاع الكنافة. انا بكون مولعة الفرن من تحت بس مش مولعة الشواية، وده علشان الكنافة تستوي معايا. وبعد كده انا هعمل معاكم الشربات على بال ما الكنافة تستوي. بجيب حلة وبحط فيها كوبايتين سكر وكوباية ونص مية وعصير نص ليمونة، وما بقلبش كتير، هي تقليبة واحدة خفيفة بس، يعني ما بحاولش ادوب السكر اللي انتوا شايفينه ده، هي تقليبة واحدة بس. بعد كده انا بحطه على النار لمدة 8 دقايق. ال8 دقايق دي انا بحسبها اول ما يغلي الشربات، ما بحسبهاش اول ما بحطه على البوتاجاز، يعني اول ما يغلي بظبط الساعة لمدة 8 دقايق. وبعد كده بشيله من على البوتاجاز، ولازم النار تكون متوسطة ما تكونش عالية. بعد كده انا هعمل الكريم شانتيه، وانا هنا بعمله بكيسين كريم شانتيه بس. لو انت عايزة كريم شانتيه اكتر بتعملي براحتك، بس انا هقولك على المقادير. انا هنا بحط على كل كيس كريم شانتيه بحط نص كوباية مية ساقعة، كوباية صغيرة زي ما انتوا شايفين مش كوباية كبيرة. وكل ما بقلل كمية المية كل ما بيديني قوام حلو للكريم شانتيه. المقادير اللي انا عاملاها ديت بتطلع لي مقادير الكريم شانتيه حلوة جدا ومتماسك، وهتشوف منظره عامل ازاي. بعد كده انا بضربه كويس زي ما انتوا شايفين لحد ما القوام يتماسك. بعد كده بحطه في التلاجة. هنا الكنافة استوت زي ما انتوا شايفين، بحط عليها الشربات. لازم هنا الشربات يكون سخن والكنافة لازم تكون سخنة، يعني لو انا عملت الشربات وبرد معايا بحطه على البوتاجاز ياخد غلوة واحدة بس، وبعد كده بحطه على الكنافة. ولازم احطه على كل اجزاء الكنافة، مش بحطه على جزء واحد بس، لا بحاول اوزع الشربات على كل اجزاء الكنافة. وبعد ما بخلص على طول لازم بغطيها، دي كمان خطوة لازم التزم بيها علشان الكنافة تطلع معايا طرية. وما بفتحش عليها الا لما تبرد.
ودي برضو من الحاجات اللي بتخلي الكنافة طرية معايا. دي الكنافة بعد ما بردت. أنا هنا بحط منجاية واحدة بس، لو انت عايزة تحطي أكتر براحتك. أنا زي ما قلتلك أنا عاملاها اقتصادية جدا. بعد كده أنا بحط الكريم شانتيه بالشكل اللي أنا عايزاه، وممكن كمان أحط كريم شانتيه أكتر براحتك. وبعد كده بحط عليها قطع المانجا، وممكن برضو لو أنا عندي مانجا أكتر بعملها بوريه، مش لازم أحطها قطع، بعملها بوريه وبحطها برضو. وعلى فكرة ممكن كمان بتجيب الكنافة وبتحمريها في السمنة، بتقطعيها قطع وبتحمريها في السمنة بدل ما تدخليها الفرن. بس أنا هنا عاملاها بأقل دهون علشان ما تاخدش كمية سمنة أكتر معايا. أنا عملتها في الفرن، بس زي ما قلتلك لازم بتحطي ربع كوباية السمنة، لازم تكون باردة وسايحة، ما تكونش سخنة، لان انا بحط كمية دهون قليلة جدا علشان ما تنشفش معانا. وهقطعها قدامك وهوريها لك وازاي عملناها بأقل دهون، وازاي الكنافة هتطلع طرية وجميلة جدا معاكي. بس لازم تلتزمي بالحاجات اللي انا قلتلك عليها. زي ما انتوا شايفين الكنافة طرية جدا معانا، وعملناها بأقل دهون. وهقطعها تاني من جزء تاني عشان اوريكي ان كل اجزاء الصينية طرية جدا معانا. زي ما انتوا شايفين طلع طرية جدا. وكمان ما تقوليش ان هي معجنة، زي ما انا وريتها لك حلوة جدا. وعملناها بأقل دهون وبأقل تكلفة، وما خدتش وقت معانا خالص. وبكده بنكون عملنا حلو سهل وسريع وغير مكلف. وبكده بنكون خلصنا، وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل جديد.